السلام عليكم حبيباتي، كي راكم غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد، جبت لكم طاجين الجلبان. غادي ناخذ المقادير. بسم الله. هنا درت الحبة بصله كبيرة، طوماطيس حبه، وثاني هنا درت الدجاج. نزيد هنا قرفه، عود تاع قرفه، هنا الكركب، الزعفران، وهنا سكين جبير تاني ما ننسوش، والفلفله حمراء والحرور، حبه جومبو، ونزيد هنايا 3 مغارف تاع الزيت. الزيت ما نكثروش، كاين اللي ما يقدش للزيت. هنا ندير نص مغرف تاع الملح، الملح ما نكثروش، نص كاس تاع الماء باش نديروها تتقلى، باش دوك les épices ما ينحرقوناش. هذا الجلبان هنايا راني شللته ورميته يتقلى. هذه بنتي راها دايرة الفيرة غادا تتوق، قبيحة بزاف. هاي درته يتقلى. هنايا راني نمرق نص غراف تاع الماء، ما نكثروش الماء باش ما تجيش صامطه، تجي بنينه. نص غراف ما تزيديش. هنا نحكمو الكفتة، ندير الحرور، فلفله حمراء، قرصة تاع الملح، والخبز. اذا ما عندكش الخبز ديري مغرف تاع فرينه. هنا درت مغرف ونص. ونزيد هنا تاني مغرف تاع الزيت باش تتلملي. هنا نخلط فيها باش يدخل les épices. انا نخدم غير بالمغرف بالبزاف ما نقدش. الكفتة هاي وين غادي ندير فيها مغرف تاع زيت، ها هي غادي نخلطها مليح باش يدخلوا فيه، باش تكورنا ما تقعدش هكا. كي نكورها تقعد محلولة. شوفوا راني كورتها مكورات. غادي نديرهم هنا في السبيره، نص طيب تاع الدجاج راه طايب اللحم، نرميهم. كي نشوفوهم طابو خواتاتي هاني ندير فيهم. شوفوا تبعوا معايا، ها هو طابو. غادي نقلع هنا الدجاج، غادي نحمره في المقله، ونخلي غير الكويرات تاع ال bouillon. غادي هنا نحط هاني درت البطاطا، درتها دوائر، هاني حطيت الجلبان. هاني نقول لكم جاي شهي ما شاء الله، البنه ما نقول لكمش حبيباتي. تبعوا هذه الطريقة. شوفوا هنا حبيباتي المرقه راها عاقده، راها تجمرت، شوفوا ما شاء الله. وهنا ثاني الدجاجة راني محمراته، دوك نوريه لكم ثاني نحطه. ها وين شوفوا، تبعوا هذه الطريقة وقسما بالله ما تحشموا، البنه نقول لكم ما شاء الله. وما تنسوش حبيباتي ال like، وفي فيديو واحد اخر. السلام عليكم.